تعليق على بعض الأحداث العالمية اللي حصلت الأسبوع اللي فات، بس يعني بنتابع مع بعض إيه اللي بيحصل حوالينا. هكرر مرة تانية وهكررها كل مرة، أنا لا أحدد مواعيد، واللي هيفهم مني بطريقة مباشرة أو غير مباشرة مواعيد هو فهم خطأ، وأنا أخطأت برضه بطريقة غير مباشرة. أنا بقول الكلام ده تشجيع لبعضنا بعض. المسيح قرب يجي، ده بيدينا فرح وتعزية وتثبيت. عريسنا دون السماوي، فرحنا، بهجتنا، سعادتنا قرب يجي. إن العالم العتيد ده لا يقارن، العالم الحاضر ده يقارن بالمجد العتيد اللي قرب يجي لما يجي المسيح. أيضا بنعظ بعضنا بعض بضرورة الاستعداد من الآن. ما نعرفش المسيح هيجي إمتى، السنة دي، بعد 7 سنين، بعد 70 سنة، بعد 100 سنة، ما نعرفش. لكن في حاجات بتحصل قال لنا عليها الرب يسوع المسيح، وقصد إن هو يقول لنا عليها، وقصد يقول لنا تابعوها. في حاجات ما حصلتش ما نعرفش هتحصل قد إيه، وفي حاجات بدأت تحصل، فعشان كده بنقول محتاجين نستعد. محتاجين نستعد مش بس عشان المسيح هيجي، لكن قبل ما المسيح يجي في ظلمة هتسبق مجيء. محتاجين نستعد من دلوقتي، نجمع زيت يكون كافي في مصابيحنا عشان نعرف نعدي الظلمة دي. محتاج نستعد من الآن بقوة إيمان عامل بالمحبة، بتنقية قلب، نثمر بالخدمة، يعني نجمع زيت في مصابيحنا، لأن الضيقة أو الظلمة اقتربت، واللي مش مستعد الزيت اللي معاه مش هيكفي حتى لو كان مسيحي بسيط. ابدأ اليوم بالسهر زي ما قال ربنا، اسهروا تضرعوا في كل حين لكي تحسبوا أهلا للنجاة من جميع هذا المزمع أن يكون وتقف قدام ابن الإنسان. أيضا بنتابعها علشان بنفتخر بكتابنا اللي من دقته وروعته سبق فأخبر بمنتهى الدقة على اللي بيحصل، وقال لنا متى بدأت هذه تكون فانتصبوا وارفعوا رؤوسكم لأن نجاتكم تقترب. وقال لنا بعض الأمثلة نخلي بالنا منها، متى رأيتم هذه الأشياء صائرة فاعلموا أن ملكوت الله قريب. بعض الحاجات اللي قال لنا الكتاب المقدس، علامات في الشمس والقمر والنجوم، وعلى الأرض كرب، بحيرة البحر والأمواج تضج، الناس يخشى عليهم من خوف وانتظار ما يأتي على المسكونة لأن قوات السماوات تتزعزع. قال لنا الحيوانات بعضها هيموت، قال لنا بعض الزلازل، قال لنا بعض الدخان، حاجات كتيرة قال عنها الكتاب المقدس، فبنتابعها مع بعض. معلش يا باشمهندس SOS استحملني شوية صغير. أحداث فضائية، علامات في السماء. مذنب تم رؤيته 14 ولاية والعدد المذنبات بيزيد، زي ولاية إلينوي وإنديانا وميشيغان وأوهايو وبنسلفانيا وويست فيرجينيا وكنتاكي وغيرهم. كان ضوءه قوي جدا وكان بيتحرك بسرعة 114,000 ميل في الساعة لما اصطدم بالغلاف الجوي. ففعلا حاجات كتيرة بتحصل، وزي ما قلت وقدمت السنة اللي فاتت مرة من المرات إن معدل الأحداث الكونية اللي هتحصل حوالين الأرض كتيرة. بقعة شمسية جديدة باسم AR 1967 هتنتج أشعة سولار فلير، الدرجات بتاعتها ومستوياتها M جريد و X جريد، X سولار فلير و M سولار فلير. دي قوية، دي متوقعينها الأيام الجاية. بعدها هيصل الأرض وللأسف هيأثر على المجال المغناطيسي. المagnetic فيلد بتاع الأرض اللي هو ابتدى يتناقص لوحده، ده بتزود تناقصه أو بتقلله زيادة. والعلماء حاليا فاكرين لما اتكلمنا مع بعض من 3 شهور وشوية 4 شهور لما اتكلمنا على تآكل المجال المغناطيسي للأرض، المagnetic فيلد ديكي، فاكرين؟ مش بس العلماء اللي كانوا اتكلموا على هذا الأمر، وده كان من أدلة قصر عمر الأرض القوية الواضحة. الجرائد حاليا بتتكلم على هذا الأمر. جورنال مثلا اللي هو ميل أونلاين بيقول forget global warming، انسى الحكاية الاحتباس الحراري. انت محتاج تقلق الأيام دي قوي على المagnétosphère، المجال المغناطيسي. الأرض Earth magnetic field is collapsing، مش بس بيتناقص، ده خلاص قرب ينهار. طبعا ده عارفين يأثر على الجو، يأثر على الرياح، ويأثر على صحة الإنسان. من الممكن في يوم من الأيام ما تلاقيش الأدوات الإلكترونية اللي أنت متعود عليها، ويبقى صعب استخدامها.
هو المجال المagnetic فيلد هو الجاذبيه الارضيه. المagnetic فيلد ده الارث magnetic فيلد الطبقه الواقيه من الاشعه الشمسيه من السولار فلير. العواصف المستمره الشديده زي العواصف الشديده في امريكا، ففي الستورم اللي شغاله حاليا بيعتبروها صعبه. التلوج وصلت لغايه هاواي اللي جواها المفروض استوائي، اللي ما شافتش تلج من زمن بعيد قوي. قام احدهم بتجربه في انديانا اثبات ان التلوث فعلا بقى مرتفع في الجو بتاعنا. ولع نار في التلج لانه هو ما بينصهرش، بيطلع دخان والتلج بيسود، فنسبه التلوث مرتفعه. انا الحقيقه ما صدقتش الخبر ده، جبت تلج بنفسي والحمد لله ما فيش اكتر من التلج جنبنا وضغطته وولعت فيه النار بالفعل. ادى ريحه فعلا يعني وحشه بس ريحه ضعيفه، والاطراف بتاعها اسودت. هشغل لكم فيديو بسرعه شديده تتاكدوا من الامر ده بنفسكم، وكتير هتلاقوه في اليوتيوب. الفيديو ده موجود، مش فيديو واحد، فيديوهات كتيره. ناس ابتدت تكرر التجربه دي، واللي عايش في حته فيها تلج يجربها لو عايز. انا عن نفسي جربتها عشان اتاكد من الكلام ده. لو خدت قطعه تلج وتولع فيها النار هتلاقيها ما بتنزلش نقط ميه، صعب ان ينزل منها ميه، صعب ان هي تسيح. هو جاب تلج من الباك يارد عنده عادي خالص، يشرح اللي هو هيعمله ان هو هيولع فيه نار هياخد قطعة تلج قدام حضراتكم، هيجرب ان هو يسيحها. كويس استاذ ارساني. التلج ما بيسيحش، انا جربت الموضوع ده بامان فعلا لو ولعت بولعه زي كده في قطعة تلج بتلاقيها بتنكمش ما بتسيحش. نفس الكلام استاذ ارساني حصل معاك وشميت الريحه دي. الراجل انا ما عنديش الطرش ده، لكن هو جاب وقرر يسيح كميه اكتر. بص هيحصل ايه، ما بينزلش ميه. فين الميه؟ التلج ما بيصحش، السنو اللي بينزل ما بيصحش. اكتبوا على يوتيوب is this snow. لو جبت قطعة تلج عادية وعرضتها لشوية نار هتسيح. اللي انا شفته بعيني لما جربت في الحكاية دي انه بالفعل اسود طرف التلج، يعني على طول ابتدت التلج اهي تنزل نقط ميه، لكن السنو اللي بينزل في الشارع ده معرفش التلوث اللي فيه متلوث بمواد كتيره قوي. مش راح يولع في التلج هيولع، لا يعني بيحط شعلة نار عشان يسيح، بيصغر في الحجم ويكش ما بيسيحش. التلج اللي في البيت اللي احنا مجمدينه من ميه بيسيح عادي خالص زي ما التلج اللي احنا عارفينه. التلج اللي في الشارع ما بيسيحش. انا عن نفسي دي اللي انا التجربه اللي انا جربتها، ولعت فيها نار فعلا، يعني عديت عليها بولاعه اسودت الاطراف بتاعتها. لا مش سبليميشن استاذ بوزيتيف توك، حضرتك عارف السبليميشن محتاج نيجاتيف بريشر، محتاج ضغط منخفض. ده في عادي، ده في الضغط الجوي العادي. طبعا استاذ ارساني اتفضل المايك مع حضرتك.
بس هو جاب تلج من الفريزر يا دكتور. التلج اللي هو جابه من الفريزر، مش التلج اللي هو انا جربت بالظبط كده. حضرتك بتتكلم على نفس نوعيه التلج. انا جربت التلج التاني بالمناسبه. انا جربت التلج اوكي اتفضل. انا اسف حبيبي اتفضل. لا أستاذ الحبيب أرساني، هو جاب اتنين، جاب تلج من الستريت اللي هو السنو اللي موجود في الشارع، جربه مسحش. جاب تلج من الفريزر، جربه ساح. هو قارن ما بين الاتنين معايا. هو قارن بتاع الشارع بتاع الفريزر. ليه بتاع الشارع مختلف عن بتاع الفريزر؟ بتاع الفريزر لا هيسود ولا هيطلع ريحة ودخان ولا هينكمش قبل ما يسيح. بتاع الشارع اسود مني فعلا. هو بتاع الشارع مش ميه. سبحان الله، هو دلوقتي التلج اللي بينزل علينا، السنو اللي بينزل علينا مش ميه. ما علينا، الله اعلم. تكنولوجيا. لا انا اعتقد ملوث، في نسبه تلوث مرتفعه، فعشان كده اللي بيشتكي من ربنا في الامراض. لا ما تشتكيش من ربنا، اشتكي من الانسان، اخوك الانسان اللي عمل الامراض دي. الامراض امراض الصدر، التنفس الايام دي، والسرطان اللي بيزيد والحاجات اللي زي دي كلها، ما احنا اللي عملنا المصايب دي كلها. عواصف قويه مستمره، يعني اوروبا برضو فيها عواصف تجتاح اوروبا وايطاليا، يعني في اوروبا فيها في ايطاليا وفرنسا وانجلترا وغيرهم عواصف برضو اصابت بريطانيا بسرعه 150 ميل في الساعه. عاصفة قوية تجتاح إيران ونزلت فيها ثلوج ما حصلتش من 50 سنة مضت. أدي الخبر. تلوث الإشعاعي مستمر. ده السيزيوم ال 137 قرب يوصل لشواطئ أمريكا. النار وعملية الدخان اللي اتكلم عنها الكتاب المقدس زي في سفر أعمال الرسل 2. براكين بتزداد. نشاط بركاني متزايد. بركان اندونيسيا مستمر في التدمير. يوم الثلاث الماضي 28 يناير سبب خراب كتير البركان ده. انفجر مرة تانية في 1 فبراير، قتل 15 شخص، دلوقتي حاليا بقوا 16 شخص بسبب الرماد السخن اللي نزل على الناس. انفجر بركان في جواتيمالا. كل دول بس الاسبوع اللي فات بس. نشاط بركاني في هاواي. فاكرين السنة اللي فاتت لما قلنا معدل البراكين زاد جدا؟ السنة دي أكتر بكتير حتى الآن في شهر يناير بس. بركان اسمه تونجوراهوا في الإكوادور برضه انفجر. بركان آخر في ألاسكا ششلدين في حالة استعداد لانفجاره قريب. بركان آخر في جاوا بإندونيسيا. كل ده الأسبوع اللي فات بس. بالإضافة في إندونيسيا رفعوا حالة التأهب القصوى لتوقعهم انفجار ما يقرب من 19 بركان هيحصل قريب، يعني متوقعين ده هيحصل قريب 19 بركان، بالإضافة للثلاثة السابقين اللي قلت لحضراتكم عليهم، يعني بنتكلم على 21 بركان هيبقوا قريب في إندونيسيا. موت الجماعي للكائنات الحية اللي قال عنها هوشع النبي. اتكلمت يوم الثلاث اللي فات عن النسبة اللي زادت قوي، بدل ما كانت حادثتين 3 في السنة بنتكلم على 600 و700 في السنة. يوم الثلاث اللي فات 28 يناير موت مئات السلاحف المائية على سواحل الهند. السلاحف طبعا معروفة من الكائنات المعمرة، ما بيحصلهاش حالات انتحار جماعي. هذه الخبر. في نفس اليوم 28 يناير موت 20,000 طائر ماتوا في هونج كونج والصين. الأربعاء 29 يناير موت ما يقرب من 1000 من الأسماك وأيضا كمية من الحبار في هاواي أمريكا. في نفس اليوم موت 10 طن من الأسماك في غرب سومطرة في أندونيسيا. في نفس أندونيسيا منطقة تانية في نفس اليوم مات مئات من الطيور بسبب العدوى اللي حاصلة فيهم. نفس اليوم مات مئات من الأسماك في نهر كينج في كاليفورنيا أمريكا. هذه صورة الخبر.
نفس يوم الخميس 30 يناير اليوم اللي بعده موت مئات الأبقار في أستراليا بسبب مرض غير معروف. هذه صورة الخبر. يوم السبت 1 فبراير موت كم ضخم بالملايين من نجوم البحر ستار فيش في شواطئ غرب أمريكا، السبب مجهول. يوم الأحد 2 فبراير موت آلاف الأسماك في إندونيسيا، وهذه صورة الخبر قدام حضراتكم. أيضا يوم الأحد 2 فبراير مات 500 درفيل في شمال بيرو بسبب غير معروف، هذه صورة الخبر ده من فوكس نيوز. ففي يناير بس 72 حالة موت جماعي، يعني شهر يناير 30 ضعف اللي كان بيحصل زمان في السنة، ده في شهر واحد. فتحات الأرضية في فلوريدا، واحدة تبتلع جزء من بيوت، الفتحة دي الناس تعجبوا من أسلوب التحرك بتاعها للمواقع اللي كانت فيها، ده من BBC نيوز. أخرى في فلوريدا تبتلع بعض السيارات. اضطهاد المسيحيين زي ما قال عنه الكتاب المقدس مستمر. نيجيريا اتقتل 99 واحد مسيحي بواسطة عصابة بوكو هرام المسلم أو العصابة الإسلامية. أيضا في جمهورية وسط أفريقيا قتل 75 مسيحي بواسطة المسلمين، رغم أن جمهورية وسط أفريقيا دي مسيحية. بالإضافة إلى اضطهاد المسيحيين المستمر في الشرق الأوسط والأقصى طبعا المستمر. أحداث سياسية من اضطراب العالم اللي بيتكلم عليه. حزقيال 38 لسه ما حصلتش بس قربت. حرب حزقيال 38 اللي اتكلم عنها الكتاب المقدس. زيارة أردوغان التركي إلى إيران، بداية التعاون القوي بين إيران وبين تركيا، بيكمل لنا قطعة بازل جديدة من سورة حزقيال 38. فالآن روسيا وإيران وتركيا والصين وليبيا متفقين مع بعض جدا، ممكن يذهبوا للحرب في أي وقت ضد إسرائيل. فاضل حاجات بسيطة جدا وعند بيتنا الخطاف جاهز اللي اتكلمنا عنه قبل كده، الشكائم، وتبدأ حزقيال 38. هي روسيا الأساسية معاهم باشمهندس SOS. روسيا دي الأساس، ده المحرك الأساسي في الموضوع اللي هو روش. جوج مجوج رئيس روش ماشي كتباه. وكمان اللي حصل ده ادى تدعيم لإيران زيادة لاستكمال المشروع النووي، وأمريكا ابتدت القبضة بتاعتها على إيران تفلت خلاص. والمشروع النووي اللي قلت لحضراتكم عليه الأسبوع اللي فات، لو إيران عايزة تقدر تنتج القنبلة النووية في أسبوعين متى أرادت، حاليا وكالات الاستخبار الأمريكية بتأكد ذلك. إيران can now build and deliver nukes US Intel. US Intel يعني المخابرات الأمريكية. reports. رئيس الأركان الإيراني بيقول إن هو يستطيع يضرب أهداف مش بس في إسرائيل، بيقدر يضرب أهداف في أمريكا. We have targets within America. أيضا إيران بتهدد وبتقول مش هتسمح لإسرائيل بأي هواء علشان ما فيش واحد يهودي يتنفس، يلاقي مكان يتنفس فيه. ويقول سلامي عندنا جيش يدمر إسرائيل. زي ما قلت قبل الأسبوع اللي فات، فلسطين اتجهت لروسيا تنضم معاها. حاليا فلسطين أيضا بتتجه لإيران. فدعوة لمحمود عباس الفلسطيني رئيس فلسطين عشان يذهب لإيران لينال تدعيمها. وكده يبقى كل المجموعة دول اجتمعوا ضد إسرائيل في الوقت اللي أمريكا بتسيب إسرائيل عشان حرب حزقيال 38 اللي تنبأ عنها الكتاب المقدس تحصل. مخاوف أمريكية من سلاح صيني جديد، وهو القنبلة الكهرومغناطيسية اللي ممكن تدمر الاتصالات في أي لحظة. الاختصار بتاعها EMP، وده صورة الخبر. أساليب التجسس على المعلومات خلوا بالكم منها لأنها زادت قوي. فالحكومة الأمريكية وغيرها ابتدت تستخدم أساليب تجسس كثيرة جدا.
فمنها مثلا الخبر ده اللي نشر ان ال NY Data Collection Program بتاخد المعلومات بتاعت الناس اللي موجوده. يعني انت لو بتبعت ايميل دلوقتي اعرف خلي بالك ان الايميل بتاعك ده ممكن يكون متراقب، خاصه من الياهو. تبعت تكست مسج اعرف ان التكست مسج ده احتمال كبير يكون متراقب. ايضا حتى من خلال الداتا بتاعت الشخص، المعلومات الشخصيه بتاعت الشخص على التليفون والايباد اللي بينزل انجري بيرد اللعبه الادمان دي، ده بتكون معلوماته خلاص وصلت. الخطايا اللي قال عنها الكتاب المقدس في اواخر الايام خطايا لوط، ايام لوط كما كانوا في ايام لوط. خطايا الجنسيه بتزيد، خطايا الشذوذ الجنسي، وامريكا بتعمل دعايه لهذا الامر. ديزني لاند هتقيم احتفالات لعائلات المثليين، ادي صورة الخبر. وقناة ديزني هتقدم مسلسل او برنامج للاطفال عبارة عن سيدتين شواذ عشان الاطفال يتقبلوا هذه الفكرة وما يبقاش عندهم مشكلة. ده اللي عايزين يعلموه للاطفال، عشان لما اقول لكم على العثرة بتاعت الشعب اللي بيفعل خطية ما يكتفيش بفعلها، ده زي ما قال معلمنا بولس الرسول بل يصر بمن يفعلها. الإنسان اللي بيعمل خطية زي المثلية ما يكتفيش إن هو بيعمل حاجة غلط ويسكت على نفسه وخلاص، لكن عايز بقية الناس تعمل زيه، اللي كان في العهد القديم بيحصل الأيام دي في أمريكا. استمرار السخرية من الرموز المسيحية، بعض المغنيين يلبسوا صلبان ويعملوا حركات شيطانية وسط النار والكلام ده كله كسخرية من الرموز المسيحية. بالظبط أستاذ بوستيف توك، فخرهم في خزيها. وآخر بيسخر من العهد القديم ايسيست، بيقول عليه ده اللي بيعبد واللي بيؤمن بكلام العهد القديم ده مجنون. وما فيش مشكلة لو واحد مسيحي طلع يقول الإلحاد خطأ يتهم بأن هو بيكره الهيترز ويتحاسب عليها وممكن يدفع غرامة. لو واحد قال الشذوذ ده خطية يدفع غرامة ويتعاقب. الشاذ لو طلع يتريق على الكتاب المقدس ما حدش بيكلمه. الملحد لو شتم الكتاب المقدس ما حدش هيكلمه. حرية، الكلب مكيالين. الإنسانيين دلوقتي بيجاهدوا لسن القوانين، بالإضافة زي ما قلت لحضراتكم الأسابيع اللي فاتت عايزين يشيلوا الكتاب المقدس من كل مكتبة في أمريكا، خاصة كتب الكليات، مكاتب الكليات ومكاتب المدارس والجامعات. كمان دلوقتي عايزين يمنعوا الصلوات بتاعت حفلات التخرج. هذه الخبر من نيوز. في الوقت اللي أمريكا اللي كانت مسيحية وتركت ربنا وبتبعد وبترفض ربنا شبه علني، روسيا اللي ما كانتش أصبحت دلوقتي بتتجه للمسيحية أكتر. بوتين اللي هو رئيس روسيا، الأنشطة بتاعته في المجال المسيحي تدعيم الكنيسة قوي جدا. وحاليا بوتين في لقاء ليه قال كلمة غريبة عكس اللي كان زمان. الصورة انعكست. أيام الحرب الباردة زمان كانت أمريكا المسيحية بتتريق على روسيا وتوصفها، أو بتعاير روسيا وتوصفها، تقول إن روسيا بدون إله. روسيا دلوقتي اللي بدأت تبقى مسيحية بتصف أمريكا إن هي بدون إله. فبوتين بيقول who is godless now؟ مين اللي بدون إله دلوقتي، أمريكا ولا روسيا؟ أيضا اختبار روسيا لبعض الأسلحة النووية مخالفا لاتفاقية سنة 1987 اللي أنهت الحرب الباردة، قد تعيد الحرب الباردة مرة ثانية ما بين أمريكا وروسيا، لأن ده كسر لهذه المعاهدة. وهذه صورة الخبر اللي عايز يقرأ. الجيل الجديد من الأغذية المعدلة جينيا، يعني مش بس اللي فيها هرمونات ومش بس فيها مواد حافظة قد كده للصبح، لكن كمان ملعوب في جيناتها، متغير الجينات بتاعتها. GMO بالظبط أستاذ بوستيف توك. دي هتبقى موجودة في الأسواق، وللأسف مش هيبقى احتمال ما يبقاش موجود عليها
GMO Genetic Modified احتمال يكون موجود عليها natural طبيعي. تخيلوا يعني انت هتروحوا تدوروا ايه الحاجات الطبيعيه وتشتروها، وهي هتبقى الحاجات المعدله جينيا اللي تسبب مشاكل والامراض الغريبه الجديده اللي بتحصل الايام دي. تكوين أجنة قردة بعد تعديل جيناتهم. First custom monkeys created. القردين دول معدلين جينيا. ويقال بعض الأبحاث احتمالية تكوين أجنة أو الأجنة البشرية بعد تغيير جيناتهم قد تبدأ هذه السنة. لا لا دكتور لوجس ما طلعوش بني ادمين للاسف. ادي صورة الخبر. The era of genetically altered human could begin this year. النعجة دول مش معدلة جينيا، النعجة دول استنساخ، يعني خدوا بويضة وشالوا منها النواة وحطوا نواة بتاعت خلية جسمية بدون ما يلعبوا في أي جينات وخلوها تنمو، فبدل ما واحد ان بقت 2 ان. فالنعجه دول ليست معدله جينيا، لكن اللي هيحصل الايام دي ما هو اكثر من الاستنساخ، ده هو تغيير الجينات. اضطرابات اقتصاديه كتيره زي ما قال عنها الكتاب المقدس، كرب بحيره البحر والاموال تضج، الدولار الامريكي والاسهم تهتز. ده بيزنس انسايدر بيقول هذا الكلام. أمريكا مش بس المشاكل دي مش بس في أمريكا، ده أيضا في أوروبا والصين. توقع بهزة اقتصادية قد تؤدي إلى انكماش وليس تضخم. ديفليشن مش انفليشن. يمكن بعض الناس هتاخد الموضوع ببساطة حلو قوي لما يحصل انكماش، لا ده مش حلو. الانكماش ده قبل الكساد الاقتصادي البشع. ديفليشن لا لسه اكتر من اللي احنا موجودين فيه للاسف متوقع. ادي خبر تاني على الكرنسي الدي ايفالويتد. الاسبوع الماضي انتحر 3 مدير بنوك كبرى. الخبر اتغير النهارده الصبح لان الرابع انتحر. لا ده الفاكس استاذ جينو مش التليفون، اسف. دلوقتي اصبحوا 4 رؤساء بنوك ينتحرون في اسبوع واحد. وهذه صورة الخبر قدام حضراتكم. أخبار مزعجة للعالم، أنا عارف. البعض ما تخيلش إن العالم هيجيب لكم أخبار حلوة. العالم مش هيجيب لكم أخبار حلوة. لأن العالم دايما مزعج، مش ثابت، متغير، ما يديش سلام. من أخبار والمشاكل الاقتصادية أستاذة ليديا، لأن دول بيبقى ليها حاجات تقيلة قوي، قصص طويلة مش بمجالها الآن. لكن نعمل إيه وسط الأخبار دي كلها؟ نعمل إيه؟ ما بنسمعش خبر عدل يعزي، وحتى لو سمعنا خبر كويس يا بيبقى مؤقت يا بيبقى كده. نفرح بالظبط يا أستاذة وندرفول لايف ونصلي بالظبط. قال لنا الكتاب المقدس نعمل إيه؟ معلمنا بولس الرسول في رسالة رومية 13 لما بيقول لنا هذا وأنكم عارفون الوقت لأن ساعة لنستيقظ. محتاجين نستيقظ، محتاجين نبطل حياة إهمال، محتاجين نستعد، لأن خلاصنا الآن اقترب مما كان حين آمنا. خلاصنا دلوقتي قرب من زمان قوي. قد تناهى الليل وتقارب النهار، فلنخلع أعمال الظلمة ونلبس أسلحة النور، لنسلك بالياقة كما في النهار، لا بالبطر ولا السكر، لا بالمضاجع والعهر، لا بالخصام والحسد. البسوا الرب يسوع المسيح ولا تصنعوا تدبيرا للجسد لأجل الشهوات. احترس، لأنك إن لم تتمسك بالمسيح من الآن وتفرح بيه ويفرح بيك، قد في المستقبل ما تقدرش تتمسك بيه، لأنك مش هتعرف توصله بسبب الظلام بسهولة. لما بيقول في تسالونيكي 5
احنا مش عارفين امتى يجي ربنا. اما الازمنه والاوقات فلا حاجه لكم ايها الاخوه ان اكتب اليكم عنها، لانكم انتم تعلمون بالتحقيق ان يوم الرب كلص في الليل هكذا يجيء. لان حينما يقولون سلاما وامنا حينئذ يفاجئهم هلاك بغته كالماخض للحبلى فلا ينجون. اما انتم ايها الاخوه فلستم في ظلمه حتى يدرككم ذلك اليوم كلص. جميعكم ابناء نور وابناء نهار، لسنا من ليل ولا ظلمه. فلا ننم إذن كالباقين بل نسهر وننصح. لأن الذين ينامون فبالليل ينامون، والذين يسكرون فبالليل يسكرون. وأما نحن الذين من النهار فلنصح لابسين درع الإيمان والمحبة وخوذة وهي رجاء الخلاص. اسلكوا بالياقة. أكرر من الآن، مفيش وقت كتير. اللي عليه خطيئة مسيطرة عليه، سواء بطر، أعمال غير لائقة، مدمن سجاير، مدمن خمرة أو غيره، وقت التخلص منها الآن وليس بكرة. اهرب منها، اهرب من هذا، اتبع البر والتقوى والإيمان والمحبة والصبر والوداع. اللي عليه خطية نجسة متسلطة عليه زي أشياء دنسة أو شهوات شبابية أو غيرها، وقت التوبة عنها الآن. زي ما يقول في معلمنا بولس الرسول في رسالته الثانية لتيموثاوس 2:22 أن الشهوات الشبابية فاهرب منها واتبع البر والإيمان والمحبة والسلام مع الذين يدعون الرب من قلب نقي. اللي يقضي وقته في الخصومات والحسد، ده قال وده عاد وده أخطأ في حقي ولازم استرد حقي والكلام ده كله، ومين اللي يغلب ومين اللي يفوز ومين اللي يطلع منتصر ومين أحسن من مين، مفيش وقت للكلام ده. المكان اللي يعثرك سيبه، احتفظ بسلامك ومحبتك للكل، ولكن سلم الكل، ما تدخلش في خناقات مع الناس. تحاشى هذا الأمر. حب الناس كلها، ما تختلفش مع الناس حتى لو هم اللي بدوا بالاختلاف. زي ما يقول أيها الأحباء لنحب بعضنا بعضا لأن المحبة هي من الله، وكل من يحب فقد ولد من الله ويعرف الله، ومن لا يحب لم يعرف الله لأن الله محبة. مسك بمحبة الله والناس اللي اتكلمنا عنها من شوية صغيرة. زي ما يقول إنجيل مرقس 12:33 محبته من كل القلب، من كل الفهم، من كل النفس، ومن كل القدرة، ومحبة القريب كالنفس هي أفضل من جميع المحرقات والذبائح. مش هتكسب حاجة، هتأدي عشور قد كده وفي الآخر ما بتحبش لا ربنا ولا بتحب قريبك، أو بتحب ربنا لكن ما بتحبش قريبك، مش هتستفاد. الشيطان اللي هيحاول يعمله في آخر الأيام نزع المحبة دي، زي ما قلت في إنجيل متى 24:12 ولكثرة الاسم تضرب محبة الكثيرين. وقت دلوقتي تحط عينك على المسيح مش على تصرفات البشر. تخلص من الخصام، من الحسد الآن مش بكرة. البسوا الرب يسوع المسيح واستعدوا بمصابيح مضاء بلباس العرس، لأن العريس على الأبواب، وفرحنا وتعزيتنا وبهجتنا اقتربت جدا. عشان كده لما بنسمع الأخبار دي فرحانين إن احنا في إيدين ربنا، ونقول له أمين تعالى أيها الرب يسوع يا اللي صدقت في كلامك. أمين تعالى أيها الرب يسوع. أوقف عند الحد ده